معنا، لا يخطيهم علينا. وعدونا، قالوا لنا، جابوا لنا واحد المادة راه ماشي ميتادون، باغيين الميتادون، حنا ما باغيين والو. صاحب الجلاله الله يكثر خيره والله يخلف عليه، مندوبيه وزارة الصحة كتساهم جميع الادوية contrebande راه كنلقاوه من الترخيص ما كنلقاوهش. كيفاش هادشي هذا؟ راه حنا مدمنين، راه كيجينا overdose، خصهم يردونا الهيروين، الكوكايين، مدمنين. وحنا صحاب شواهد، انا عندي bac plus 2004، والحالة ديالي مشاو ملاير بقاو الحصاير، مشاو ملايين بقاو محاين. ما كاينش المسؤولين علينا، كاين مسؤول. انا من 2017، هادي راه قريب 10 سنين ديال العلاج. ما يمكنش، هاد المادة راه كيميائيه، راه produit chimique. هاد الناس هادو تحينا شهر بوعود كاذبه، وهاد المادة هادي راه ميتادون، ما كانوش اصلا خصهم يدخلوها لنا. عاطينا ميتادون يخسرونا بها. هاد الوزارة مازالنا بالدواء. حنا مع كنا كنعملوا الغبرة، الهيروين، زان كورونا، الهيروين ما عندناش في المغرب. mais علاش ملي كتدخل هاد الهيروين هي 6000؟ عطاونا الدواء، داوونا، نقاونا، جمعوا عباد الله من الزبل، من الزنقه. ولا نقول لك ما كاينش الدواء. حنا كنا كنصوموا، كنا كنشربوا، كنا كنصوموا، كنا كنعملوا بزاف د الحاجات. دابا ما كنصوموش، كيقتلوا عباد الله. كيقولوا باننا حنا فئة مهمشه، خصهم يساليو معانا، خصهم يقتلونا. كانت عاجنا من 2019، يلا بديت وانا دخلت، ما كنتش نعرف، كنت دخلت، كنت مرت بالسول وكنت كنكمل غابره. سيدي اجيبوا لنا الدواء ديالنا، حنا ما عندنا والو. حنا عندنا مع الوزع تاع علينا موعد كاذبه، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا. مطالب ديالنا اصلا ميتا الدواء ديالنا. مطالب الدواء. وشهر وما تاعنا لنا موعد كاذبه اخي، كيطلعوا لهم.